صباح الخير. النهارده هنتكلم عن مفهوم جديد من المفاهيم الفيزيائية، مفهوم الدحرجة. ازاي ان انا اوصل للاطفال مفهوم بسيط زي كده بطريقة سهلة ومن خامات او من ادوات موجودة حوالينا في البيئة. اول شيء لازم نعرف بعض المبادئ البسيطة عن موضوع الدحرجة ده. يعني انا معلمة او طالبة بدرس طفولة وهنزل تدريب ميداني وعايزة اشتغل مفهوم زي ده للاطفال، لازم اعرف عنه علميا الاول. اول شيء لازم اعرفه عن مفهوم الدحرجة موضوع طاقة الوضع وطاقة الحركة. يعني شكل الجسم ده وهو بيتحرك ايه. في طاقة الوضع اللي هي الطاقة الكامنة اللي بتبقى جوه الجسم، يعني جسم زي كده ثابت ساكن جواه طاقة وضع. الطاقة دي محتاجة لشغل مبذول، الشغل ده يؤثر عليها فبيخليها تتدحرج، والدحرجة دي ممكن تكون على أسطح مائلة زي اللي احنا شايفينها، أو أسطح كذا أو أسطح كذا. شكل السطح نفسه بيؤثر، وهتكلم عن العوامل المؤثرة على الحركة. المهم إن طاقة الوضع دي طاقة كامنة جوه الجسم المتحرك اللي بيتدحرج. الطاقة الكامنة أو طاقة الوضع دي بتحتاج لشغل مبذول عليها علشان تحولها إلى طاقة حركة، وأي طاقة وضع بتتحول لطاقة حركة. طيب، علشان أشوف أو أقيس نسبة الحركة دي أو طاقة الوضع دي بتقدر بمقدار الشغل المبذول. إزاي؟ أو أنا أعلم الأطفال الكلام الكبير ده إزاي؟ أنت طبعا مش هتروحي تقولي للأطفال طاقة الوضع وطاقة الحركة والكلام ده كله، لا. لكن أنت لازم تبقي عارفة إن الجسم الساكن ده في طاقة وضع، وطاقة الوضع دي بتتأثر بالوضع النسبي للجسم. هل هو محطوط على سطح مائل كده، ولا محطوط على سطح مستوي، ولا إيه وضعه بالضبط؟ يعني هل الجسم اللي محطوط على كوبري أو على منحدر طاقة الوضع بتاعته، الوضع الجسم بتاعه نفس طاقة الحركة أو الشغل المبذول بتاعه زي اللي موضوع محطوط على جسم مستوي؟ طبعا لا، حتى الحركة نفسها هتكون مختلفة وهتكون غير. فلازم انت تكوني عارفة الموضوع بتاع طاقة الوضع وطاقة الحركة، ويعني ايه شغل مبذول أو قوة بتؤثر على جسم ساكن علشان تحوله إلى طاقة حركة. عرفتي المعلومات دي؟ ابدأي جهزي الأدوات بتاعتك من البسيط إلى المعقد وقدميها في مجموعة أفكار. الفكرة الأولى أو التجربة الأولى، السطح اللي احنا شايفينه قدامنا ده عبارة عن منشور واخد شكل منحدر، بحطه على سطح مستوي، وبحط قدامه شرايط ملونة علشان أحط قدامها الأهداف، وبخلي الأطفال يشوفوا شكل المنشور اللي قدامه ده. شكل زي كده عاملاه علشان اغير من درجة الامالة بتاعة المنشور، درجة الميل بتاعة المنشور، علشان اغير درجة الميل. مجموعة من الاثقال، الكرات مختلفة الاوزان، الاشكال الاخرى وما الى ذلك. طيب، هرجع تاني قبل ما اتكلم عن التجربة الاولى، اتكلم ايه هي العوامل المؤثرة على الحركة اللي هتخلي الجسم اللي في طاقة الوضع ده او اللي عنده طاقة كامنة ده يتحرك. اول حاجة اللي انت شفتيها دلوقتي درجة الميل. الجسم لما بيتحرك على سطح مستوي غير اللي على درجة ميل خفيف، اللي على درجة ميل اتقل، اللي على درجة ميل اتقل. زي السيارة مثلا، السيارة لما بتبقى نازلة من على منحدر كبير ايه اللي بيحصل؟ هل سرعتها لما عادية زي ما بتكون على سطح مستوي؟ كل ما كانت درجة الميل عالية كل ما كانت الطاقة عالية، طاقة الحركة عالية، كل ما كانت سرعة الأجسام عالية. يبقى أول حاجة بتؤثر درجة الميل. طب إيه كمان؟ ثقل الجسم أو كتلة الجسم نفسه، تقيل خفيف متوسط الثقل بيؤثر على الجسم. شكل الجسم نفسه، هل الجسم الاسطواني والجسم الكري بيتحرك زي الجسم المتوازي او كده؟ طبعا لا. ليه؟ ده يقودنا ان احنا نتكلم عن قوة الاحتكاك. كل ما كانت قوة الاحتكاك بين الجسم والسطح اللي بيتدحرج عليه قليلة زي الكرة كده، نقطة تماس، لا، قلت عملية الاحتكاك، زادت الحركة. كل ما زاد نسبة احتكاك السطح بالشكل اللي بيتحرك عليه، يعني كل ما كان في احتكاك عالي قلت طاقة الحركة. يبقى إذا كتلة الجسم، مقدار الحركة، شكل الجسم نفسه كري اسطواني مستطيل كذا كذا، يبقى إذا كمان قوة الاحتكاك بتؤثر على الجسم. إيه كمان بيؤثر على الجسم؟ يبقى الكتلة، شكل الجسم اسطواني، الثقل بتاع الجسم، درجة الإمالة أو درجة الميل. إيه كمان؟ الجاذبية الأرضية. هل الجسم اللي بيتحرك على سطح مائل ده بيتحرك
في اتجاه الجاذبية الأرضية ولا عكس الجاذبية الأرضية. كل ما كان مع الجاذبية الأرضية كل ما كانت طاقة الحركة بتاعته أعلى، كل ما كان عكس الجاذبية الأرضية محتاج قوة، محتاج شغل مبذول أكتر علشان يحركه. نشوف التجربة الأولى ونشوف هنعمل إيه مع الأطفال. قبل ما أبدأ التجربة الأولى هاتي أجسام تكون تصلح للدحرجه، يعني ده عمود اسطواني وخلي الاطفال يدحرجوه، يمسكوا يدحرجوا ويشوفوا، يحطوا على سطح مائل ويدحرجوا ويشوفوا. اطلب ان الاطفال يعملوا تمثيلات جسديه باجسامهم، ينام على السطح على الطاوله ويتدحرج. بعض الاطفال يقول لك باللهجه المصريه انا بدقلك او بيدقلك بيتدحرج، فاذا بيمثل عمليه الدحرجه دي علشان يحس ويشوف اي مكان في عضلات جسمه بيبذل مجهود علشان يؤدي الى عمليه الدحرجه. بعد كده ابدأي اديله الادوات اللي قدامك وخليه يتعرف عليها وخليه يوصفها. اذا ادى السطح المائل او المنشور، خليه شويه وهاتي السطح المستوي اللي قدامك ده واطلبوا منه يدحرج الكرات ويحط الاوزان اللي قدامه دي، أو يعني الاول يحط الاوزان اللي قدامه ويبدا يدحرج الكره ويشوف هيصيب الهدف ازاي على السطح المستوي. طيب تاني حاجه هتعملي ايه؟ بعد ما اتعرف على الادوات وبدا يشتغل على السطح المستوي، هاتي المستوى المائل وخلي الميل بتاعه بسيط جدا، خليه اول درجه من درجات الميل، وحطي خطوط او كده، حطي اهداف ثقيله، اهداف خفيفه، اهداف كريه قرب السطح المائل، وخليه يبدا يدحرج كره ثقيله الوزن ويبدا يدحرج ويشوف هيصيبها. هل الهدف لما يكون قريب من السطح المائل درجه اصابته اسهل ولا لما يكون بعيد؟ هل الهدف لما يكون ثقيل، دي ازايز مليانه رمل، لما يكون ثقيل درجه اصابته وانه يقع اسهل ولا اصعب؟ ويبدا يحط اهداف ويبدا يجرب عمليه الدحرجه. بعد ما خلص سطح الميل ده، زودي الميل، علي درجه الاماله، زوديها شويه وخليه يجرب دحرجه كرات خفيفه وثقيله، وخليه يفرق ما بين كره ثقيله، كره خفيفه، كره متوسطه الثقل، وما بين كبيره وصغيره، لانها ممكن تكون كبيره وخفيفه الوزن، ممكن تكون صغيره وثقيله الوزن زي النيكل فتؤثر على حركه الاجسام. دي ببساطة التجربة الأولى اللي هتعلم الطفل التحكم وهتعلم الطفل التوجيه، وهتعلمه إنه كل ما زاد الميل كل ما زادت قوة الحركة، كل ما كانت إصابة الأهداف أسهل. هتعلمه كمان كل ما كان الهدف قريب من السطح المائل كل ما كانت عملية الإصابة بتاعة الهدف أسهل، كل ما بعد الهدف كل ما كانت في صعوبة. ودي اول تجربه، وخلي الاطفال يجربوا، وخلي 2 من الاطفال يساعدوا بعض. زي انا وقعت مني الكره مش هقدر اسيبك واروح اجيبها، ففي طفل تاني هيجيبها ويحطها، وطفل بيجرب، واطفال بيشاهدوا. واسالي الاطفال. دلوقتي نشوف تجربه معلمه وهي بتسال الاطفال وعامله نفس التجربه دي وحاطه نفس الاهداف، وبتسال الاطفال يمثلوا بجسمهم عمليه الدحرجه والالفاظ اللي استخدمها الاطفال. صياغه الاسئله علشان توصل حته سطح مائل، سطح شديد الاماله، سطح اكثر ميلا، القرب من السطح المائل، البعد من السطح المائل، اجسام ثقيله، اجسام خفيفه، اجسام كبيره، اجسام صغيره. نشوف طبيعه الاسئله اللي بتدور وطريقه المعلمه مع الاطفال على التجربه الاولى. بقت واضحه صح؟ طب لما بعملها كده بيحصل لها ايه؟ تعلى صح كده؟ كمان تعلى اكتر كده. طب انا عايزاكي تعليها لي خالص. تمام. طب انا عايزاكي توطيها. كده بقت ايه؟ يعني هي كده سفليها؟ بقت شارع صح؟ هي كده؟ يعني طب الزحلية هتبقى ايه؟ تبقى زي الشارع ولا تبقى مميلة؟ تبقى مميلة. طب لو انا حطيت كرة كده، بصي هي كده، وبعدين حطيت الكرة دي حطيتها هنا، وعايزة الكرة دي توصل هنا، تعمل ايه؟ هو اللي بيتكلمني. يلا. بيشوف. طيب لو انا عملت كده، ارفعيها لي شويه.
عايزه الكوره تبقى هنا. ابتدي من هنا. الكوره كده اتحركت؟ طيب اتحركت من هنا لهنا وكده لفها اتحركت. لما بتتحرك ودي مايله بتتحرك اسرع ولا لما بتتحرك ودي عدله؟ بتتحرك اسرع وهي مايله صح كده؟ عشان بتزحلق. طب بصي بقى شوفي الكوره دي لما انا اعملها كده اقول الكوره بتعمل ايه؟ وممكن اقول الكوره بتعمل ايه تاني؟ كده بتجري؟ لا. طب هي كده بتعمل ايه؟ بتجري. بتجري. كده اقول الكوره بتعمل ايه؟ تطلع قدام. بتنط. تطلع وتنزل وبتنط صح كده؟ وكده الكوره بتعمل ايه؟ بتمشي. استني كده. الكوره كده بتتزحلق بسرعه. ممكن بقى نقول حاجه ثانيه، نقول انها بتتدحرج. بتتزحلق او بتتدحرج. خلاص؟ عرفنا بقى يعني ايه بتتدحرج؟ اهي. استني بقى اقول لك، تعرفي انت تعمليه؟ تعرفي انت تخلي جسمك يتدحرج؟ بتعمليها في البيت؟ بتشقلبي، لكن ما بتتدحرجيش خالص؟ يعني ما بتلعبيش على السجاده في البيت ولا على السرير وبتتدحرجي؟ لا يعني تعرفي تتدحرجي هنا دلوقتي؟ تعرفي تتدحرج؟ تعرفي تعملي دحرجه؟ شوفي انت الكوره اللي بتتدحرج هنا؟ بعملها على السرير. بتعمليها على السرير. طب تعرفي تعمليها على الترابيزه؟ لا انا مش عايزه اشتغلها، انا عايزه اتدحرج. تعرف؟ تعمليها كده على الترابيزه. استني بتشوفوها هيعرف يتدحرج زي الكوره ولا لا؟ اطلع كده. تعملها ازاي؟ بالنية صح. نام كده. نام. هينام على الديسك. الجسم كده. شوف انا عارف بتتدحرج ولا لا؟ يلا انا عايزه ايوه الدقلك صح. يلا كده جسمك مفروض بقى. يلا كده كوره. استني هو اللي هيعملها. يلا على الترابيزه. يلا الدقلك يلا بسرعه. لا ما تقومش. يلا ارجع تاني مكانك. يلا اعملها لي بسرعه زي الكوره. شوف الكوره كانت بتضحك ازاي؟ ايوه كده. ارجعي يلا. ارجعي. ايوه كده. خلاص عرفنا يعني ايه بيتضحك؟ تعالوا نشوف حاجه بقى. عرفت بتتضحك. عرفنا امتى الكوره بتتضحك وامتى الكوره بتنط. يعني دلوقتي لما اقول لك خلي الكوره تتضحك ما ينفعش تخليها تنط. خلينا فاكرين. بس دي ممكن تتدحرج ولا لا؟ جربيها كده. دحرجت ولا نطت؟ دحرجت. هاتيها بقى عشان اشوفها كده وهي بتنط. خلي الكوره تنط. نلعب اللعبه بتاعتنا بقى. نلعب بس احنا في المرجحه بنتزحلق مش بنتدحرج. بنقع كده. لكن عارفه كره بتتدحرج امتى نتدحرج؟ لما نتقلب. نتقلب كده. ايوه زي اخوك لما بيقع يتقلب يبقى كده بنتدحرج. يلا نحط بقى الكره هنا. بعيد. بصوا بقى هنا دي علامه انتوا بتلعبوا كوره. تعملوا علامات على الارض. احنا عاملين هنا علامه ايه؟ احنا عاملين هنا علامه عشان مره هنحط هنا حاجه ومره هنحط هنا عين ومره هنحط العين هنا. دي من العين. لو انا حطيت كوبايه دي
اللي هينزل؟ الكورة. الكورة؟ بصي انت عارفه انا عايزه اعمل ايه؟ عايزه اعمل ايه؟ هدخلها بقى تقولي ايه؟ هندخل الكورة. يعني انت عرفت ان انا عايزه اشوف الكورة دي هتتقلب؟ لما تتدخل توقع الكوبايه ولا لا؟ نقعد بقى عشان تعرفي تحكيلي. اظبطي ايدك بقى. انا عايزاها تيجي في الكوبايه وتقلبها. شطوره خالص. طيب بصي انا هعمل حاجه ثانيه. دي دلوقتي كده مايله قوي. انا مش هخليها مايله قوي. خليها ايه؟ واطيه شويه. تعرفيكوا بقى؟ عشان يعني تقولي انا هحطها في الدور هلف. ها؟ الكوره استنى. تسيبولي المكان ده فاضي دايما عشان اللي يجي يلعب يقعد فيه او يقف. بلاش انا عايزه اعرف ليه كنت ايه اللي خلاها جت كده؟ يعني انا دلوقتي انا عملت ايه؟ الكوره اللي بدت كان سهل ان انا احطها واوقعها. ركزوا معايا لما حطيت الكوره في الكوبايه كده كان سهل انها تقع؟ وقعت. لما كانت الكوبايه كده انت عارف توقعها؟ لا مش عايزه انا خالص. هنمشي بالشوط. يلا اللي عليه الدور في المعاد. تمام؟ بس مش عايزه انا. فاكرين ان الكوبايه لما كانت قريبه انقلبت بسهوله. انا بعتها لغايه دلوقتي مش حد عارف يوقعها. لا هو عملتها مايله. سيبي ايدك التانيه. اظبطي نفسك كويس قوي. اظبطي كويس بهدوء عشان تعرفي. لسه ما جاتش. مين كده عليك الدور؟ يلا بسرعه بس كده. دلوقتي حاطين الكوبايه بعيد. اقعدي تحت مش عايزه حد يطلع على كده. يلا تعالي. انتوا لو بتركزوا بهدوء كده لما يجي الدور بتركيز عشان خاطر تعرف تسيب الكوبايه. استنى. خدوا بالكم لغايه دلوقتي احنا مش عارفين نوقع الكوبايه لما هي فين؟ بعيده. احنا مش عارفين نوقعها وهي بعيده، لكن لما كانت قريبه كان سهله تقع ولا لا؟ يلا عيني ايدك وسعيها قومي خالص من هنا. قومي من هنا قومي خالص في المكان. اقعدي الناحيه الثانيه. يلا ركزي. يبقى الاسهل نوقع الكوبايه وهي قريبه ولا وهي بعيده؟ هي قريبه. احنا هنغير دلوقتي الكوبايه دي. كل واحد يمسك العلبه دي من الكوبايه ويقول لي الاثنين فوق لبعض ولا لا. الدور لفوها على بعض. يلا ها قولي لي. ها دي تقيله الكوبايه خفيفه والعلبه دي هيبقى ها كلامها مظبوط. طيب اللي بعدها. طيب اللي بعده. صح كده؟ شوفي انت كمان. شوفي ايه الاكيله وهي الخفيفه. بعديك. اللي بعديك على طول. اللي بعديك. ها؟ الميل اللي عندك انا دلوقتي كده مايل قوي ولا مايل قليل؟ مايل جامد. وقعت؟ هنعمل حاجه ثانيه بقى. هخلي الميل يقل اكتر.
الحركه اكتر وده مايل ولا اكتر وده تحت كده مش مايل؟ بيتحرك. شوفي دلوقتي عامله ايه؟ حركه اكتر ايه؟ اما هي كده. يعني لما بيكون هي مايله كده الكرة دي نزلت اسرع ولا نزلت ابطا؟ نزلت اسرع. عشان كده دي اللي حصل لها ايه؟ اتحركت. لو انا بعت العلبه دي حطيتها هنا ودي نزلتها كده، كلنا بقى هنشتغل في الاجابه. العلبه بقت بعيد ودي دلوقتي انا نزلت كده ما عادتش مايله زي الاول واستعملت كوره. ممكن بسهوله ان انا اوقع العلبه ولا تبقى صعبه؟ ليه صعبه؟ عشان بعيد. صح كده؟ كده العلبة سهلة انها تقع؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ ولما يكون علبة خفيفة اوقعها الكرة ايه؟ خفيف. ولو كانت العلبة تقيلة؟ شفنا التجربة الأولى وشفنا طريقة المعلمة مع الأطفال. ننتقل للتجربة الثانية، وعايزة أعلم الأطفال معلومة أكثر شوية، يعني أعلى شوية من اللي فاتت. عايزة أعلمه إن طاقة الحركة دي ليها قوة، ليها كمية، ليها اتجاه. المرة اللي فاتت، التجربة اللي فاتت، أنا كنت بتحرك مع الجاذبية الأرضية، فكانت الحركة بتاعت الكرة أسرع أسهل. طيب أنا دلوقتي هتحرك عكس الجاذبية الأرضية، من أسفل إلى أعلى. أنا عايزاه يحرك الكرات دي من أسفل المنحدر لأعلى المنحدر باستخدام مضرب. أولا أنا دلوقتي عايزة أتعلم أنا نفسي كمعلمة أو كطالبة معلومة جديدة، إن الطاقة اللي هبذلها علشان أحرك الكرة دي من أسفل إلى أعلى، أدحرجها من أسفل إلى أعلى، هتكون أعلى. همسك مضرب، المضرب ده انا جسمي هيكون فيه طاقه كامنه هتتحول لطاقه حركه، هتنتقل من ايدي للمضرب. لازم ابذل شغل كبير عشان اضرب الكره دي بقوه علشان تصيب هدف فوق المنحدر. لو كانت القوه ضعيفه او الطاقه الشغل المبذول ضعيف، الكره دي مش هتتحرك. كل ما كانت الكره دي ثقيله وهضربها هتطلع وهتتحرك، كل ما كانت خفيفه هتطلع. بس هل هتوقع الاهداف ولا لا؟ طب لو بعدت شويه، قوتي كبيره، قوتي خفيفه، الكره ثقيله، الكره خفيفه. دي معلومات انت لازم تعرفيها علشان تقدري توصلي المفهوم ده للاطفال. يبقى اذا انا هنا هعلم الاطفال ان طاقه الحركه ليها كميه وليها اتجاه. هتحرك عكس الجاذبيه الارضيه، المساله هتكون اصعب. طاقة الحركة اللي أنا عايزاها علشان أحرك الجسم محتاجة شغل مبذول أكتر علشان تحرك لي الجسم ده بقوة وبسرعة. يبقى إذا أما أكون عكس الجاذبية محتاجة شغل مبذول أكتر علشان أدي حركة أكبر. دي الفكرة اللي أنا عايزاكي تعرفيها من التجربة دي. أول حاجة علشان تشتغلي مع الأطفال لازم تعرفيه بالأدوات اللي قدامك. الكرات زي ما هي بتاعت التجربة اللي فاتت، خفيف وثقيل، مجموعة من عرائس البولينج الخفيفة علشان الطفل يجرب إصابة الهدف عليها الأول. خلصتي كرات البولينج الخفيفة دي، شيلي 2 أو 3 منها خفاف وسيبي واحدة أو 2 خفاف، وحطي أهداف ثقيلة وأهداف أقل شوية في الثقل، وأهداف يعني أهداف ثقيلة جدا، ثقيلة، نص ثقيلة، يعني مختلفة الأوزان. واطلبي من الطفل يستخدم كرة ثقيلة، كرة خفيفة، كرة متوسطة، ويضرب. ما تخليش الطفل يعني يعمل كده، لا، عايزاه يضرب بحيث ان الكرة تتدحرج على المنحدر ويشوف القوة، يحس القوة لما بتنتقل من ذراعه تنتقل للمضرب، تنتقل لسطح الحركة، ويشوف هيصيب الكرة ازاي. طب انا عايزه اقول له انا عايزاك تصيب لي الكرة اللي هناك، هتقف ازاي؟ هتتحكم في الحركة بتاعتك ازاي علشان تصيب الكرة دي؟ ونبدأ نصيغ الأسئلة مع الأطفال وأعلمه هل الحركة دي سهلة زي التجربة الأولانية لما عملت من هنا كده سهل، ولا لما كان من هنا لهنا أسهل؟ يعني لما أحرك الكرة كده أسهل وتصيب هدف هنا أسهل، يعني لو الهدف ده هنا كده المسألة سهلة، ولا لو الهدف ده فوق وانت اللي تحت
مين اسهل علشان يقارن اتجاه مع الجاذبية او عكس الجاذبية. ثقل الكرة، ثقل الهدف بيؤثر ولا لا؟ ودي كانت فكرة التجربة رقم 2. ونشوف مع بعض اداء المعلمة مع الاطفال على التجربة. الله هنا فوق اضرب الكوره اهي. هتطلعوا لي الكوره. فاكرين اول ما اتكلمنا قلنا ان في فرق ما بين اني ادحرج الكوره او انطط الكوره. ها بص كده، شقطي مني، شقطي ايديك الاثنين كده. انا بعمل ايه؟ بحددها صح كده؟ لكن كده بصوا لي بتبدأي تتدحرج. عارفين الفرق؟ انا عايزه اعمل ايه؟ اقعد مكانك وشوف انا بقول ايه علشان خاطر لما تجيبي مكان حاجه اعملها صح. انا دلوقتي معايا الكوره وعرفنا ان الحاجات لما تيجي تطلع لفوق بتطلع لما تكون تقيله بتطلع ايه؟ صعب. انا عايزه الكوره دي وانا ماسك المضرب كده خليها تتدحرج. بس تطلع ايه؟ حف ولا دحرجه؟ دحرجه. عرفنا؟ هنجرب بقى. انا عندي هنا شويه كور اهو. هنجرب كل الكور دي ونشوف في فرق ما بينهم وبين بعض ولا لا. كل واحد هيجرب كور. انت هتبتدي بكور كبيره دحرجها لي. اقف عشان تاخد كبير. لا هتفهمي من هنا ما تطلعش بيه. تحطها من هنا وتخليها هي اللي هتطلع تتدحرج لغايه ما توصل بيه. جميل. انت ما تطلعش بالمضرب. مش عايزه المضرب يطلع كده. انا عايزه هي تاخد الخبطه والخبطه هي اللي تدحرجها وتطلعها. لو هي ما طلعتش سيبها واول ما تنزل لك حاول تاني. ركزوا معايا علشان تعملوا الحركه صح. ايه اللي حصل؟ انت دلوقتي الخبطه بتاعتك بالمضرب كانت قويه ولا ضعيفه؟ قوية. عشان كده هي اتدحرجت ولا حصل لها ايه؟ لا ما اتدحرجتش. احنا قلنا في فرق بينها تتدحرج وانها تنط. نط وطلعت من هنا. عرفت قصتك؟ يلا اللي عايزين مش عايز اسمع عنها خالص. يلا كل واحد يجي. انت تقعد مكانها، هي تيجي هنا جنبي وانت تقعد مكانها. يلا وما تشوف عرفتي خلاص هنعمل ازاي؟ الكلام اللي احنا بنقوله ده كلنا نسمعه عشان لما يجي عليك الدور تعملها صح. اللي مش هيسمع هيعملها غلط مش عارف يعملها. انا عايزاها تتدحرج. جميل. هي طلعت اتدحرجت قد ايه؟ شويه. ليه اتدحرجت لغايه هنا ونزلت؟ عشان ضربتها بايه؟ ضربتها بقوه. صح كده؟ يلا عرفتي انت ليه ما طلعتش فيها؟ يلا عايزاك تدحرجيها لي لغايه ما توصل هنا. دلوقتي عملت ايه؟ رفيعة. بس عايزة تربية. بسرعة يلا. كل ده كنا بنشتغل بكرة خفيفة ولا تقيل؟ الخطة دي قوية ولا ضعيفة؟ قوية. اسمعيني هنا ما تسبنيش كمان. القوية دي عملت ايه؟ الكرة حصلها ايه؟ ايوه الكرة طلعت هنا وخبطت ونزلت. يبقى الضغطة بتاعتك كانت أقوى من اللازم. أنا عايزاها تتدحرج. اتدحرجت لغايه النص ونزلت. يبقى القوه دي كانت قليله. انا عايزه حاجه اقوى من كده. ركزوا بالله. هتحكموا في الحركه وفي المضرب. لو اتحكمتوا فيها بهدوء كده فكروا قبل ما تحطوا الكوره. يلا يبقى انت عايزه اقوى خط اقوى ولا ايه اضعف؟ ايوه قولي اقوى. يلا لسه انت عايزه ايه؟ اقوى من كده. جميل خالص. نجحت. دحرجتها وطلعتها. المره الجايه بقى لما هي الكوره اتدحرجت وطلعت هناخد الكوره الخفيفه دي من عليه دول. بصي بقى انت عندك تقيلة. خدي لك بقى كوره. يعني لقيتي واحده تقيله ولا خفيفه؟ مش مهم بس المهم نشوف هي دلوقتي. لا هي كانت عايزه مني ايه؟ كانت عايزه ايه مني؟ عايزه قوه.
كل التقيله الاخف منها بعدها والاخف بعدها. دي اتقل حاجه. انتوا طبعا عارفين دول شفتوه قبل كده. عرفتوا دي اتقل حاجه فين؟ موجوده فين؟ الإناث. طيب ودي اللي بعدها اخف؟ نقرر اخف منها. سامعين؟ يبقى انت قدام التعليم ده جنبي. بصي قدام الكور دي كلها جربي كل الكور شيليها في ايدك واختاري الكوره تدحرجيها توقعي التيم ولا كده في النص عشان لسه ما اتمرنتيش على انك تدحرجي الكوره. ولا كده عشان تبقى اسهل شويه. اختاري الكوره شوفي الكوره النيل تقلي اللي ممكن يوقعني. اخترتي ايه؟ كرة تقيلة ولا خفيفة؟ طلعت ونزلت عشان خفيفة صح؟ اللي بعدها يعني حاولي مرة تانية. حاولي واحدة تانية. لسه عايزة قوة. تعالى انت تاخد واحدة تانية. شوف دي كده امسكهم الاثنين في ايدك. امسكهم في ايدك الاثنين كل واحدة ايد. هيبقى صعب. عايز واحدة تانية ليه؟ ليه عايز واحدة تانية؟ يعني هتقدر تطلعها؟ لو قعدت دلوقتي واحدة خفيفة ولا تقيلة؟ خفيفة. احنا كنا عايزين نوقع مين؟ تقيل. يبقى انت عملت ايه؟ ايوه انت غلطت انك انت حركت. انا دلوقتي ما كنت عايزة اوقع الازازة دي. اعمل الخطة بتاعتي والاتجاه في النص. اعمل الحركة بتاعتي متحركة في النص لان انا عايزة اوقع دي. بعدين انا عندي دلوقتي 3 حاجات عايزه احطهم هنا فوق. ركزوا معايا. مين اللي لسه ما عملش؟ بصوا لي هنا. بصوا لي عشان خاطر هو لو ما عرفش يعملها حد تاني يعملها. اللي هيركز هو اللي هيعرف يخش الكوره ويصطاد. دلوقتي لا خليكي بره. بصوا دلوقتي انا عندي 3 دول عايزه احطهم هنا على الراس. ركزوا معايا. عايزاهم على الراس وعايزه اوقعهم كلهم بدحرجه واحده لفوق. الثلاثه مع بعض. لازم الاول ارتبهم ولازم اختار كوره بقى. تعرف ترتبهم يلا. هتضرب الكوره ضربه واحده. الضربه الواحده توقعني ضربها مع بعض. اتفقنا؟ نختار الكوره بقى. دي طبعا كل الكور اهي. هتختار دي. الثلاثه كلهم يقعوا ضربه واحده. يعني بعدين حاول محاولة ثانية. ايه اللي حصل؟ ليه واحدة بس؟ عشان جابوا الكورة في واحدة. في الاتجاه بتاعها؟ طيب في أي مرة ممكن هما محطوطين بالطريقة دي أقدر بالكورة ضربة واحدة وإحنا 3؟ ازاي؟ لو جابوا بعض. طب تعالوا كده. تعالوا. اختاري الكورة دي ولا عايزة واحدة من دول؟ ليه خدت؟ خفيفة شوية؟ دي أخدت من دي؟ طب ليه خدت من دي؟ هي
ليه؟ هي هسألك سؤال أقرب لك شوية، اسهل لك اللي هتكتبه دي ولا دي؟ أسهل لا هي التقيلة اللي بتوقع، ليه اخترت دي؟ استنى انت ما بتتكلمش ولا ايه؟ ليه اخترت دي ما اخترتش التقيلة؟ رغم انك عارف التقيلة هي اللي بتوقع. ايوه شفتوا بقى؟ هو اختار دي، هو عارف ان التقيله هي اللي هتوقعهم كلهم، هو عايز قوه كبيره لان عنده دلوقتي 3 حاجات واقفين كده جنب بعض، فعايز قوه كبيره عشان توقعهم. بس هو عنده مشكله ثانيه، مين اللي بتبقى اسهل له في انها تطلع على المحاضره؟ تقيله اسهل له؟ تقيله اسهل له انها تطلع؟ ما خطرهاش عشان هي صعبه. هو اختار الخفيفه عشان هي كبيره، خفيفه عشان تعرف تطلع المحاضره اسهل. يبقى هو نقى دي الكوره الكبيره الخفيفه، نقاها ما نقاش الثقيله علشان يقدر يطلعها فوق. طب نرجع بقى تاني هنا. هنا ايه؟ هنا بقى لما اجي انا اقطع الكوره دي هتنزل ودي هتنزل تتدحرج. دلوقتي لما دي تتدحرج ودي تتدحرج كله هينزل ايه؟ كله هينزل يتدحرج. في واحده صعبه انها تتدحرج من فوق لتحت وواحده سهله. صعبه؟ جربي كده شوفيها صعبه ولا سهله؟ لا هي اللي بتتكلم بتتدرج. شوفي صعبه كده انها تتدحرج من فوق لتحت. ايه؟ صعبه؟ طب دحرجي دي كمان. ايه صعبه؟ امال ايه اللي كان صعب؟ صعب يبقى امتى ايه الفرق؟ الفرق ما بين الكوره الثقيله والخفيفه امتى يبان؟ لما اكون بعمل بتحرك من فوق لتحت ولا من تحت لفوق؟ ايه بالراحه تاني. امتى يبقى صعب الحركه؟ لما اكون بتحرك من فوق لتحت ولا من تحت لفوق؟ من فوق لتحت يبقى الحركه صعبه؟ من تحت لفوق. عشان كده انت لما جيت تختار اخترت مين؟